السلام عليكم. هذا فيديو إضافي ليبين لك بعض الفانكشنز المهمة، الدالات المهمة نستخدمها أحيانا ببعض المواقف اللي محتاجين أحيانا تفسير. مثلا إذا عندنا، خلينا نقول عندنا آه، عدة قيم، وبدنا نشوف القيم هي أي منها هي مفردة وأي منها مزدوجة، أو احنا نقول الكلمة من أول هون odd، يعني odd مثل واحد، ثلاثة، خمسة، سبعة، تسعة، هول odd. or even. okay. or even. even مزدوج. أعتقد مزدوج الكلمة، ولكن اثنين، أربعة، ستة، ثمانية، 10، 12 هول even. ففي دالات أو function اسمها is odd. ODD. if هي نعرف انها 95 هي odd. اوكي. 96 even، فحيعطيك true. اذا عم باخذ الاود هذا حيطلع 52، حيطلع false، حيطلع false كمان اللي بعده false لانه مزدوجة false. هذا odd طبعا 77 odd، 51 51 كمان odd. فعندك function اسمه is even. إذا هي عم نشوف إنه هذا even معناتها 95 حيكون false لأنه 95 هي odd، وبتلاحظ بعدين 52 بالفعل هي even، 64 هي even، و34 even، 92 even، 77 هي odd، و51 هي odd as well، يعني بما معناه مثل 77 51 هن odd. ممكن نحن نسويها بدالة أكبر، نسوي if is odd. هي if is odd يعني معناتها إذا هي كانت true، عرفت علي كيف؟ if is true لأن نحن بنقول هي نحن بنوضحها هلا، بنقول هذا odd، ولا طبعا هاي تكون هي even. يعني ممكن نحن نسويها بشكل أفضل من إنه نقول true or false. ما ملاحظ هي odd هون لأنه 95. هون شوف الدالة أنت مرة تانية if it's odd يعني إنه هي مفردة، حتعطيك الكلمة odd. إذا ما أنا odd بتعطيك الكلمة even. أوكي. فناخذ هذا وبننزلها تحت all the way. حتشوف هون لتعد كم وحدة منهم. ممكن نسوي هون count if. اوكي count ifs. كم واحدة من هؤلاء كلياتهم هون، كم واحدة منهم. خليني كمان log it. كم واحدة ممكن نقول هون كم واحدة من هؤلاء odd، لأنه عرفت هلا كلهم كم واحدة منهم odd. اوكي. 3 odd. ممكن أنا كمان أسحب نفس القصة هون وغير كلمة odd leaving لأعرف كم من القيم تبعي هي odd وكم واحدة منهم even. عندك كثير من الفانكشنز اللي بستخدم فيها is function من is blank. اوكي. مثلا إذا أخذت أنا هاي الفانكشن هو ما في شيء بهاي الخلية، فهي حتكون blank يعني معناتها فاضية. blank معناتها فاضية. true. إذا هلا أنا أخذت هون حطيت أي شيء وقمت هون ونزلتها تحت حتكون false لأنه في بالفعل قيمة أي كانت، حتى لو كان اسم سي L. اوكي بتضل false. هودي كتير مهمين الفانكشنز. بعدين عندك أحيانا نستخدم نحن فانكشن خاصة اللي هي NA.
اسمها NA الفانكشن. هي بتتحول لما بتكتبها انت NA بتتحول بهالطريقة من هون الباوند ساين الهاشتاج والN/A. إذا أنا كتبت 33 هون كتبت NA لأن الفانكشن هون، وبعدين كتبت al، بعدين كتبت NA. دائما بتاخذ ال NA. طبعا أي فانكشن لازم تكون هي متبعة بأخواص. فعندي أنا ثلاثة من هول NA. إذا عم بقول هون is NA يعني إذا هي قيمتها الفانكشن هي بالفعل NA فحتعطيني true. طبعا لما بسحب أنا الفيل هاندل على تحت الفيل هاندل حتعطيني هي false لأن ما أنا هي is A. هي كمان NA أو بسي هي is this really an NA عشان هل هي an NA. طبعا هي طلعت true. طبعا 53 false al مانو NA هي معناتها NA. طب فرض أنا بدي غير ال NA إذا كانت الفانكشن تبع NA تخبيها. هي ما حتنقام حتضلها موجودة بس حخبيها بحيث إنه أحط الخلفية هي بالأول بيضاء بس تساوي التكست قصدي النص أو الكلام تبع ال NA غيره وسوي أبيض. أبيض فوق أبيض حيختفي أو أسود فوق أسود حيختفي. ممكن نسويها يعني مرة أسود فوق أسود إذا بدك بعدين نسويها أبيض فوق قصدي أبيض فوق أبيض. خلينا نشوف هون من راء conditional formatting اللي هي under the home ribbon أو الشريط. هلا صرت أعرف شو معناتها شريط. تروح على conditional format بتروح على new rules اوكي. أنا حسويها هلا شوي معقد الرولز زي كيف أو حتى أسويها عدة rules. خلينا نتعلم شغلة جديدة manage rules معناتها دير rules. خلينا هون نحطها magnifier حتى نشوف أكبر. اوكي manage rules مثل ما نلاحظ هون اللي خليني أبدأ من جديد manage rules. شوفوا هنا بكتب manage rules. فأول شيء our rules نقول new rules. اوكي أول شيء بدنا أول rules بدنا ناخدها use a formula to determine which cell to format. use formula معناتها استخدم function اللي هلا أو formula اللي هي مثل ما عرفنا is equal. طبعا is in A. بدنا نشوف أي واحدة من هون is in A. أنا حبلش بس طبعا كلنا select them all. بدك تكون select كلهم وحنرجع نكمل القصة هاي تبع ال home here كيف نرجع نكملها. خلينا ناخذ أول شيء is in A. أول وحدة بتكون هي J4. اوكي إذا كان طبعا لأنه نحن سوينا select للكل فحيشتغل الفورمات على الكل. فحنروح على الفورمات هون. إذا حطيت أنا أسود الخلفية السوداء زي كيف هون بالفيل هو لون التكست أسود. إذا حطيت الخلفية بالفيل أسود وأسود حتطلع ما حتشوف شيء. هون حتشوف إذا أنا مشيت أبلايد هذا شايف أسود فوق أسود ما حينشاف. بس أنا ما بدي هيك بدي أرجع وغير هذا الرول edit the rule. شوف هون edit the rule يعني غيره. أنا بدي أخير الفورمات أروح على الفونت زي كيف وغير الفونت أبيض. خلي اللون الكلام أبيض ما لون الخلفية أسود على فوق أسود تختفي. حتشوف إنه هون إذا I applied ما بتشوف لأن أي ترجع أصلا بيضة. بس بدي إيمن الخلفية هلا مسوية كمان بيضة. شوف فبدي أرجع أنا edit الرولز هلا وشوف الفورمات هوني أروح على الفيل وغيره أبيض كمان إنه كان هو بالأصل أبيض. أوكي نشوف هون apply أبيض ما عاد نحسن نشوفه. طبعا البقية مثلا هلا خلينا نكمل لأنها بتعطيني الفرصة إنه نسوي أكثر من رولز. حنحط new rules نفس الوقت. عم بقول هوني إذا كانت number
is number. اوكي، اي واحدة من النمبر بداية كمان بالجي 4، بداية بالجي 4 اذا كانت نمبر. فانا حساوي الفورمات هيك، حروح على الفونت وسوي خليني نشوف هوني، ساوي الكلام اخضر. اوكي، وساوي بولد. اوكي، ممكن اغير الشغلات تانية اكثر من هيك، ممكن احط له اندرلاين، هيك دبل اندرلاين. اوكي، هنمشي هون، هنكبس هاي، حتشوف انه اي شيء له علاقة بالنمبرز حيتغير بالصورة اللي سويناها اخضر، حطينا له خطين تحت. كمان حنكمل النيو رولز. اذا انا بدي اي شيء نصي text is text، عم بكتب انا is text. شايفه هون تشوف الماجنيفاير is text، وبنبدا كمان ببدايه J4 اذا كانت text. حنروح على الفورمات، حنخلي الفيل تبعها حنخليها برتقالي هالمره. حنخلي مو برتقالي، خلينا نسوي له برتقالي مع ابيض. هاي هون كمرة يعني. وكمان ممكن نسوي الفونت يكون bold italic. زي كيف مع italic single line under it. ممكن كمان نسوي شغلة، أي شغلة موجودة هون. حط أوكي. شايف هون يتغير، صار عندنا 3 rules أو 3 قوانين للفورمات، كلهم هلا جاهزين. بس اللي بتعرف إن هي موجودة in A، بس هي لأنها أبيض فوق أبيض ما أنا موجودة. أوكي، فإذا هلا أنا بكتب هون مثل ما ملاحظين count. إذا أخذت أنا كل هولي، عرفت كيف؟ حتعطيني 2 لأنه الفانكشن count بس بتعد الأرقام الرقمية. أوكي، إذا كمان في فانكشن اسمها count A بتعد الأرقام الرقمية كمان مع الأرقام قصدي مع النص، الرقم والنص. راح تعطيني 5. ليش؟ لأنه ال NA كمان هون موجودة، صارت نتيجتها هي نص، هي نص هون، وهون رقم ورقم، فتعطيني هون ال5 هون. كيف؟ ما بعرف هون 1 2 3 4. خليني نشوف شو كتبت هون هنا. من الجي 5 للجي 10 فأعطتني 5، فأكيد واحدة منهم فاضية. جي 5 لازم تكون هي من جي 4، لازم تكون جي 4. حتعطيني من جي 4 حتعطيني 6 لأنه كلهم حينعدوا، كلياتهم حينعدوا. كيف؟ إذا بنساوي هون كمان count، ممكن نساوي count f إذا بدك. اوكي، count f كلياتهم هولي من هون للفوق. 1 2 3 4 5 6. لا الحين ما بدناهم كلهم لأنه لك حد هون. إذا كانت اوكي، إذا كانت هي NA، إذا كانت القيمة تبعها NA. اوكي، شوي هون. هي طلعت 200 إذا كانت القيمة تبعها بدل ما نقول إن كتبناها مثل ما هي النتيجة اللي كانت الأخير اللي هي الباوند ساين هاش n/a بتعطينا 200، في منهم 200. كيف؟ لحظة شوي نشوف إنه غطيناهم كلهم. J5 لازم يكون J4. اوكي، من J4 صار 3 اللي هو NA. في فانكشنات، قصدي فانكشنز كثيرة ممكن تساعدنا بحل بعض المشاكل.